السلام عليكم عبد الهادي خويا، الله يحفظكم ان شاء الله. تحية الحرة خويا عبد الهادي، بطيه بطيه بطيه، un milliard de fois. الورد يلقى الورده. ايوا قال لك واحد العجوزة مرضت، راحت للطبيب. كي وصلت الطبيب على نيتو، كي شافها كبيرة بزاف بغى يسقسيها، يقول لها بحال الا كي مسوريه ولا لا، لا عندك كارت شفاء ولا لا، لا. وعلى نيتو كي قعدت سقساها: خير الحاجة امك؟ كي قالت ودي راسي راه ظني جيت نفوت. قال الحاجة من سوريا؟ قالت له لا لا وليدي، انا من الجزائر مانيش من سوريا. خويا عبد الهادي الله يحفظك ان شاء الله. ايوا وتحية الجزائر. قال لك نحكي لكم غادي blague صغيره. قال لك واحد الثلاثة كانوا يكاسوا بالبنكه، هيا واحد سارق واحد اخر، كانوا يدوروا يدوروا يدور، صاب الباب محلول تاع البنكه مكاسينا، دخل صاب ثم. قال له واش دير لنا هنايا؟ قال له هذاك l'entourage تاعنا، وروح جيب دور في جهة واحدة اخرى. قال لهم درتو ما والو. قالوا له روح للبوسطه. قال لهم كنت ما بيراوش. السلام عليكم خوتنا، وتحياتنا الحارة الى كل الجزائر والجزائريه داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم رانا في الصبحه، الصبحه صغيرة والرجاله قويين. جا عندي الحاج وعابد. وعابد خوه، الله يحفظهم ما شاء الله، des professionnels تاع les climatiseurs، الله يبارك، راهم يركبوا لي في ال climatiseur، الله يجعل ربي يحفظهم ان شاء الله. انا نقول لك واحد الخدمة propre، يريبارو ويركبوا. عندك climatiseur خاسر يصنعوا لك، وإلا بغيت فانا تركب يركبوا لك ويخدموا خدمة شابه ونقيه. هاو هنا معكم الحاج الله يحفظه ان شاء الله، راه يخدم لي، الله يطول في عمره هو وخوه، والله يرضي عليهم الوالدين، والله يشربهم من حوض النبي. وقال جا الحاج وراه يقول لك باللي الحاج اي حاجة تخصكم راني لهنايا، عنده الطوموبيل الكاميو تاعو يديباسي عندك حتى للدار ويريقلك، وانسان زين ومؤمن وفيهم خوف رب العالمين، الله يرضي عليهم الوالدين والله يحفظهم. وراه مبلغ لكم الف سلام والف قبله، وقال لكم تحية الجزائر والله ينصر القدس ان شاء الله. انا ما عندي في الدار، الله يحفظهم ان شاء الله. الحاج قول لهم كلمة، قول لهم كلمة وخبرهم الصنعة تاعك كيفاه. المهم احنا الخدمة تاعنا ما شاء الله 10 على 10، وحنا معروفين لدى الجميع في شلف، ويعرفونا ويعيطونا، نخدموا باتقان انا وخويا، و réparation والصنعه وسومه معقولة. والسومه معقوله. وسومه معقولة. يتهلا فيك. وقال لي نعاونوه، راني نقول درك وقال لي نجو نعاونوه، هذه اللي نقولها لخويا، قال لي اللي ما عندوش رانا هنا. الله يحفظك الحاج. الكلمة الاخيرة اكد لهم عليه، خلي لهم رقم الهاتف تاعك، قولوا فمك. الرقم الهاتف 0 0 6 59 65 17 01. عاودوا. 0 6 59 65 17 01. وراني نلحق لك الى للدار، الا كانت عندك ثلاجه في ال bâtiment تصنعها لك sur place، machine à laver، climatiseur خاسر، راني هنا خويا و10 على 10. هاو خوه فاهم. garantie ولا لا garantie؟ هاو انا خوه فاني كاين يخدم هو وخوه، هما خاوه، الله يطيب ما بيناتهم والله يكسر ما بيناتهم قلة تاع عسل. آمين. هيا ومرحبا بكم عندهم، راه خلاكم رقم الهاتف. السلام عليكم وربي يحفظكم، وتحية الجزائر والله ينصر القدس ان شاء الله. الورد يلقى الورد. السلام عليكم خوتنا الجزائريين داخل الوطن وخارج الوطن. خويا عبد الهادي بضية والجماعة الزينين. قال لك واحد السيد طويل في واحد 3 متر ولا 4 متر طويل ويتمشى، حتى عضو قط منا من وذنه. قالوا له مالك منا من وذنك؟ قال لهم كنت نتمشى. قال لهم حتى عضني قط منا. قال لهم ما باش تمسخر بينا، انت فيك 4 متر طول، القط وين يلحقك؟ قال لهم كنت فايت على البالكو. قال لك واحد السيد فيه فان وقيله واحد 4 متر طول، وقيله نقول لكم طويل، هيا يمشي في الطريق طاحت غاشة. كي طاحت غاشة جاو الحماية المدنية بيردوه. كي جاو يردوه، كي دخلوه في l'ambulance كرعيه بقاو برا ما دخلوش كاع. شا داروا له؟ كتانه حمراء في كرعيه، باللي البراجه، باللي بيكون على بالكم.